سبيل الاستقامة والإصلاح تقدم لكم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه. أما بعد، حياكم الله جميعا الأحباب النحو كريقة المكان. أركن تحيو غيك اللي بدأ تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غصد إن شاء الله تعالى رنساول في زكاة الفطر تاع فطرة رمضان. أشكو رمضان يقرب يكمل وكان يخصها حق كل نتفقه حل باباد اللي كان زكاة الفطر. زكاة الفطر درتو على قسيان القدر الفلوس، أي لكم النصاب نغداد فلاسي دروس كواس غيك اللي قال حال الزكاة يظني اللي كان يعني الركن من أركان الإسلام. وهو الزكاة درس تعلق رمضان غيك من رمضان أريد لي الفطر غي كان فاستنين زكاة الفطر الحكم نسيقا واجب تقال فرض يفرض تفلاح النبي صلى الله عليه وسلم غلا حديث يصحن لا حديث لي لنا موطأ الإمام مالك ولا صحيح البخاري ولا صحيح مسلم أتنو كله يرحم ربي. إن الصحابي الجليل عبد الله بن عمر رضي الله عنهما فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. فزكاة الفطر يفرض النبي صلى الله عليه وسلم، وكان الخير أن يفرض النبي صلى الله عليه وسلم يخص تنسكر يلازمه غيك اللي صح يلازم كل ما يفرض ربي تبارك وتعالى القرآن العظيم القرآن ولا الحديث يصحان يا ندقان وكيسين ربي تبارك وتعالى من يطيع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. المسألة يظنين ما التغويد اللي فتوجب زكاة الفطر ما تلازم زكاة الفطر كل ما يقانا مسلم، سواء إلا غير مدينة نغدي إلا غير مازيرت، سواء الكركاز نغد تمغرت، أفقير نغد الزن مزين، حتى الزن اللي ورتيلك من السن البلوغ السن التكليف هنتلازمتن زكاة الفطر. التفلاس يتسفاغ باباس نغد ماس نتا تلقى الفرض في كل ناس تسفاغ فوق يونس، لكن زون الدراهم الزينين ولا تمغرت نيتال لا دير تفلاس يتودو أركاز الناس أركازات تودو فوق يونس يسفاغت في تمغرت الناس يسفاغت في تروانس، حتى الوالدين يحضر شنو اللي ما تسفاغ نال تفلاسني تسفاغ، أما يحرى ناس تسفاغ لا ندرس الفلوس تسفاغ نتفيقو ينزن أوا فروخ الناس اللي لا نغوح ليك نماس هنور تلازم. أشكرتي بدير النبي صلى الله عليه وسلم لا لبعض العلماء التينين والنير ناس تسفاغ في فروخ اللي لا نغوح ليك نماس يسفاغ تفلاس، وكان تعتمد نيال الآثار أرتي التاوين في الصحابي الجليل عثمان بن عفان رضي الله عنه، لكن تنيني ترتينيناتي ورتلازم. وعلى كل حال انت نور تلازم حتى الحادثة ديال التاوين في عثمان بن عفان رضي الله عنه لا بعض العلماء المحققين التنيناتي ضعف. فالشرط اللي زوار لي سنة أي بنادم مسلم سواء يمقر نغدي مزي، المهم يدرك رمضان تغرب فلاس تافوكت الناس اللي كل يقران غير رمضان أنا غوانت لازم تالفطرت أما وانا يمودن قبل تغرب تافوكت نواس اللي يقران غير رمضان هنغوان نور تلازم تالفطرت دغي كان دوازن لي نغوح لي قنماس يغديو ربي تولو تماس قبل تغرب تافوكت الناس اللي يقران غير رمضان هنتلازم باباس هاد فلاس يسفاغ تالفطرت الناس، أما هدي ربي ورتولو ماس قبل اللحيا ديود المغرب هنور فلاسي اللي والو. وكان غير كادي تبنى في القول العلماء اللي تينين بأن أس النهار أريد تبدو من الغروب نتا فوكت نواس اللي زرين كودنا تغرب تافوكت هني بدا السياضنين، وكان غادي كان الراجح غادي كان الصحيح والله أعلم. لا العلماء يضين ارتينوه السري تبدو من الوقت ناغولي الفجر. الشرط والسين اللي خصاي لي هو اللي تلازم زكاة الفطر الدرسي اللي مايشتان تان تروانس السلعيد ضيض من العيد، وانه كان دليل لا مايشتا نتان ولا تروانس يكفات يلي زار سلمة ما سيصاغتي الفطرين الناس السلعيد ضيض العيد هانت لازم تا الفطرة رمضان، أو أن الضروري اللي ونشكا هنور تلازم تا الفطرت ولا أورتي لازم أدياوي الفلوس غماني باش استيسغ أتني دي سلف نغدني دي رضل غي كان نور فلاسي اللي أشكر ربي ورتي كلف صغي كان يكشمغ العموم من قوله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها دغي كادورات هاد ليسكارن الصحابة رضوان الله عليهم. أشكو هو اللي الضروري اللي ما يشتا السلعيد نتان ولا تروانس هاتي غوانا يستحقن الزكاة غوانا مرتنكا
إيه فعلا يهديو ربي المسكينات فكان سميدنا الزكاة ننسن يلي استسفاغ ما فوق ينس حل خيران اللي يوم زغدار ميدن يشي دا يسنسو الخير يجوز استسفاغ اشكون يزقاس ربي الخير. المسألة يا ضنين الحكمة اللي في فرض ربي تبارك وتعالى الزكاة الفطر اشكون كل ما يفرض ربي تبارك وتعالى هني لا قيس الحكمة كل ما يحرم ربي تبارك وتعالى يحرم تسكر الحكمة سواء نسنت نكني غدور تنسين نكني غالي في حلان يو كان سنيس يوم ربي تبارك وتعالى سكرا نغد يوم رسول النبي صلى الله عليه وسلم غير حديث يصحان يخسات نسكر أو زكاة الفطرة يملا حنيت النبي صلى الله عليه وسلم الحكمة اللي قيسيلان يشكل غير الحديث الصحابي الجليل عبد الله بن عباس رضي الله عنهما إن فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. الحديث هذا صحيح يويتيد الإمام أبو داود السنن النس ولا الإمام ابن ماجه السنن النس أتني كله يرحم ربي يفرض النبي صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث. اللغو قالت الكلام اللي يوري جنيات الرفث قالت الكلام اللي يوري عديل الكلام الفاحش الكلام البذيء وكان اللغو الرفث ارتنقص نغ الأجر الصائم وكان مسلم تانر بديت لي الخلل بالنقص حل عبادة الناس إلا من عصمه الله عز وجل سواء تظليت ولا الصيام لابد من يسنفل سواء ما يدرس نغد ما يقوتن كان فاحي يشرع ربي تبارك وتعالى العبادة اللي كان زكاة الفطر باش هاد سرس نصلح الخطأ اللي يوقع نغ الصيام نعوض سرس النقص اللي يوقع زون دوكا انت ظليت راه كيجي توقع الخطأ نجبرتيد السجود السهو الصيام تنتن غي كنيقة رمضان لابد ما كيسي توقع د الخلل د النقص د العيب ارتيد نتجبر نسقي ديتي زكاة الفطر هيت الحكمة السنات إن النبي صلى الله عليه وسلم وطعمة للمساكين أشكو يكمل رمضان هل العيد الفطر وكان العيد يقاس الفرح داس السرور السعادة يخص كل عمو الفرح سواء الأغنياء نغد الفقراء المساكين كان في شرع ربي تبارك وتعالى الأغنياء دوانا الداري لايميك أددا كتي أي تماس الفقراء المساكين يعاون يحسن يسن باش هادو يحتاج المسكين الدفا غايسي قيل ما يشتاس العيد نتانو لا تروانس فهو دي قايل المقصد ديال الهدف كان عظيم باش بدا غما المجتمع المسلم يبقى متعاون يعمو الإحسان يعمو الخير وكانت ديس ربي سبحانه وتعالى الارزاق في الجميع يرزق كل الرزق الطيب د البركه د القناعه. اما ما كان زكاه الفطر مش قال ما يقدر الناس كان يسبين النبي صلى الله عليه وسلم غير الحديث اللي زرين كامل اللي غينا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقه الفطر من رمضان صاعا من تمر او صاعا من شعير يلي غير الحديث يضنين يوتيد الامام البخاري نيت حتى رحم ربي في الصحابي الجليل أبو سعيد الخدري إن قيس رضي الله عنه كنا نخرج يوم الفطر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام وكان طعامنا الشعير والزبيب والأقيط والتمر. كان فتي العلماء أن زكاة الفطر تنسفغ غالب قوت البلد الخير اللي اشتني تمازيرت سواء غير المدن ولا تيميزر مثلا المغرب اشتن ميدن أقرن فرينة وانا استسفاغ حتيني يجوز النبي صلى الله عليه وسلم لكن الأكثر من طعام الميدني قاتا قرن يقدر بنا ما يخلط اسفاغ ينصع يقاغي كان غد سين الساعة وقرن يسفاغ ينصع نتيني كله كان يعدل اشكو تلاقيس المصلحة الفقير وكانوا رنفاغ في الدليل المسائل اللي حين النبي صلى الله عليه وسلم قرن فرينا تيني المقدار نص الصاع ما يقان الصاع 4 الأمداد 4 الحفنات كيس نتيكني 4 نوراون 4 وراون فرينا مثلا 4 وراون تيني هنختن تقال زكاة الفطر نيان وكان تحسب تنشكلي تقام تقمي تحسب تسن الصاعة نسن كل يوم الصاع نس قدمت العلماء وزنت هرتاش تقريبا 2 كيلو ونص تقريبا هذه تختلف ولكن 2 كيلو ونص المهم مكة وريناقصو مسلم فغالي فلاسي فرض ربي تبارك وتعالى. اما هاني زوديميك ينوقي الصدقة هاني لا قيس الخير
ورقيسي لي الباس. جات المسألة كان المهم غي وهو خصنا نركز باش نصفاغ الطعام الماكلة اللي شتا الميدن. غي كان سينا الشرع، غي كان سينا النبي صلى الله عليه وسلم، غي كان هاد الإسكار الصحابة رضوان الله عليهم، غي كان في ركز الإمام مالك الله يرحم ربي. الإمام مالك رحمه الله سواء غ المدونة ديال العداد الكتب المالكية يساوي المسألة بأنه لا بد مسلم يصفاغ زكاة الفطر الطعام أستوري يصفاغ الفلوس. يساوي كاين الإمام مالك والناس تصفاغ نس الفلوس أنه ليس تزري. غي كاد يصحف الإمام مالك رحمه الله أشكو غي كان نيسا يوافق الحديث النبي صلى الله عليه وسلم. الزمن النبي صلى الله عليه وسلم تيلا الفلوس كون يد اللي عدلس نصفاغ الفلوس هادي راه تيسبين النبي صلى الله عليه وسلم، تسبين الصحابة رضوان الله عليهم. فكل يصربح ربي راكم بدا نطوسو نغاما في غالية اللي سكر النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة نس رضوان الله عليهم جميعا. هادور نتخاطرس العبادة هادور نتينيوه هنا الحال هنا الحال يغنسال غاليسين ربي تبارك وتعالى غاليسين النبي صلى الله عليه وسلم. لكن اللي سكر الصحابة رضوان الله عليهم اللي عيشني النبي صلى الله عليه وسلم تعلم من كل زرس الأمور الدين. المسألة دنو كيس نطول مع أنه ولا البعض التنين تيخصص نصفاغ الفلوس وكان هذا كله التاوين كران المسائل، لكن كل الخير النور يصحي. الحديث النبي صلى الله عليه وسلم تيبين الصحابة رضوان الله عليهم تانور فلاسي تبت أنه يصفاغ الفلوس زكاة الفطر أبدا لا لبعض الآثار ولكن نور صحين. أود الإمام مالك رضي الله عنه التنتن ليس بدا نتينيا تنتبع غرس نزل الفقه نس هاتي الكلام نسيبين غير المسألة بأنه لا يجزي أن يجعل الرجل مكان زكاة الفطر عرضا من العروض وكدينة الإمام مالك ولا العداد الأئمة المذهب حتى المذاهب يضنين الأئمة نسن المذهب الحنبلي المذهب الشافعي. أبو حنيفة رحمه ربي نتا كتني خالفن يخالف المذاهب الأربعة. أما هو اللي بدا يتينيتين قال المالكية على سنتينا كون يصربح ربي على حديث النبي صلى الله عليه وسلم يبين هل مذهب الإمام مالك تيبين. الحمد لله تي الخير يوجد الأسواق عمر نص الخير ميدنا ارتفاغن كري قتس وانا وريز دارنا يفغ يوكل كراني الميز دي الساغن وانني لا نغكرانت مازيرتي غدني نزود اوروبا نغد ميريكان يوصو كراني نغ العائله نزغ المغرب يصفى غيستا الفطرين الناس. المهم تي الامر كاع ميسر بلا نسيق العذر دميدني خصها نور نتشجع في العكز يخصيس نسبي الحكم الشرعي الدليل الناس نشجعتنا التقن نقدم يس النصيحة أدور تهوى نحل العبادات نسن هاد سور تغامرن نغدا دور قدم الرأي نسن في الدليل زين دوالي التنين عتي يارتن تسفغس الفلوس أشكو تلاقي المصلحة للمسكين هو ربي تبارك وتعالى يسان كل الخيرنا ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ربي تبارك وتعالى يسان ما يصلح للمسكين النبي صلى الله عليه وسلم يسان ما يصلح للمسكين ولكن زكاة الفطر عتي فرض ربي تبارك وتعالى تقغ الطعام أسيو الفلوس يشقي صلى الله عليه وسلم أستفرض غير الفلوس لكن استفراد نكي كاند العبادات يضنين نسل الفلوس هوادح كل يهدو ربي سو غراسي فولكين دي حرن صفاغ زكاة الفطر يقدر الكازا يسمون الزكاة نس نتان تمغارت نس تين تروانس يفكتيا المسكين زي قدر استيبضو يمناو المساكين كله كان يعدل يات المسألة يضنين تعلق نسل زكاة الفطر منو كي قال الوقت النص هو يكاد يسبين النبي صلى الله عليه وسلم الغا حديث لين غرا كامل لي الحديثنا عبد الله بن عمر رضي الله عنه إن قيس أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بزكاة الفطر قبل خروج الناس إلى الصلاة. يمر النبي صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر استسفاغن فكينتي دبابنس اللي قال المساكين قبل دفاغ ميد نص زليت العيد هو داك كيسي قال الوقت اللي كل يفولكين دي عدل دي جوز استنصفاغ قبل يوم دي يومين قبل يواس نغد سيوستان في العيد حتى كان يعدل لكن موري عديل دي موري جوزن ووستنا الجركو دنا زريتا زليت العيد أشكو النبي صلى الله عليه وسلم إن الحديث من أدعى قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أدعى بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. والناس تسفان قبل تزليت العيد هنتقى زكاة الفطر تقبل والناس تجانا الناس ظلمي دن العيد هنرسل لكي زكاة الفطر ارتسفاغ
يفكتي الفقراء المساكين، ولكن تقيس غير الصدقة من الصدقات، يخص يستغفر ربي تبارك وتعالى اللي غير فرض. أما والنيتون ورفلاس اللي والو، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، يمكن السوالف واللي تعمدن يا جتي تهاون كيس ورتيسفا غابلا اللي حزو الميدن صلاة العيد، هنغون راس تقبل زكاة الفطر، يخص يتقي ربي تبارك وتعالى يتوبيس سولي سفغت تقيسي ما الصدقة الصدقات. بدها نستفاد الحديثة أنه لا بد الأعمال أقيسني للإخلاص لله تبارك وتعالى، إلي قيس الموافقة من السنة النبي صلى الله عليه وسلم، ورديك الاستنين لبعض، هاتي تقوم النيت، هاتي ميد نوان الخير، مزيان يحتنويت الخير، النيت انك تفولكي تصلح، ما كان يعدل يفرض فلاك ربي تبارك وتعالى، لكن لابد العبادة انك تنتات استي تساش كتغيك اللي استذكر النبي صلى الله عليه وسلم، الطريقان سولا غلوقتنس يغتري تستقبل ربي تبارك وتعالى. والحمد لله رب العالمين. نكتفي سنشكا إن شاء الله تعالى، هذا كله يسر بما إلى الخير، نضرب ربي تبارك وتعالى عيفقه الدين الناس يسفهمه غير اللي يسور النسين يعاونه كل ما يقال الخير. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكود نزاعي إن شاء الله.